ساعات قليلة تفصلنا عن مباراة الديربي، عن مباراة القمة، مباراة الأهلي والزمالك. الأهلاوية والزملكاوية بدأت قلوبهم تدق، بدأ الأدرينالين يزيد، بدأ الناس يجي لها كوابيس، وفي ناس مش عارفة تنام وخلاص فاضل يوم على الماتش أو أقل. طريقة لعب نادي الزمالك، تشكيل نادي الزمالك، أسلوب لعب نادي الزمالك، وده أهم حاجة في الماتش هنتعرف عليها، وهي أسلوب اللعب. وزي ما انتم عارفين وفاهمين، طريقة اللعب حاجة واسلوب اللعب حاجه. يعني طريقه اللعب 4-3-3، 4-2-3-1، 4-4-2، 5-3-2، كل دي طرق لعب، بس اسلوب اللعب بيبقى حاجه ثانيه خالص، وده اللي هنتعرف عليه. وقبل اي شيء صلي على النبي صلى الله عليه وسلم واعمل لي شير وفولو لايك، ويلا بينا. تشكيل نادي الزمالك الاول لمباراه القمه، التشكيل المتوقع. طبعا في حراسه المرمى في ناس كتير بدات تتكلم وتقول لك، واراء كتير تقول لك عواد يلعب الماتش، عواد خبرته اعلى في المطوشه دي، عواد حظه حلو قدام الاهلي ودايما بيعمل مطوشه كبيره قدام الاهلي. طب يعني بالعقل كده وبالمنطق، صبحي من بدايه الموسم هو اللي بيلعب وماشي كويس جدا واداؤه ممتاز، وبيعرف يلعب بطريقه لعب المدرب، وهو بيلعب برجله كويس، وحارس سيادي وحارس بارد. يبقى احنا في لحظه كده بين يوم وليله نقوم حاطين عواد من الدار للنار؟ طب لو لا قدر الله عواد لعب وغلط او ما كانش موفق، مين اللي هيشيل الليله؟ المدرب ولا عواد ولا مين بالظبط؟ فطبعا في حراسه المرمى هيبقى محمد صبحي زي ما هو، وده بيميز نادي الزمالك الفتره الاخيره اللي عنده ثبات في التشكيل عكس النادي الاهلي. هتلاقي طبعا باك يمين لا خلاف على عمر جابر، قلبين الدفاع حسام عبد المجيد واسماعيل. وحسام عبد المجيد ركز بالله عليك يا حسام، ركز يا حسام، عشان انت ماتش الجونه اللي جون بسببك، وفي ماتش تاني وادي دجله في جون بسببك، فيعني ركز يا حسام، ركز وطلع اللي في دماغك. طبعا باك شمال اسد المغربي محمود بن تايج. نص الملعب بقى المدعكه هنا طبعا لا خلاف على دونجا 6، عرفنا قيمتك يا دونجا، وما شاء الله عليك يا ابني، واستمر على المستوى ده، ودايما بتبقى متفوق ومتالق في ماتشات الاهلي. وعايزك تحط اللاعب اللي انت هتلعب عليه مان، سواء زيزو بقى او امام لو لعب او اي حد او بن رمضان، تحطه في الشنكار، تحطه في جيبك من الاخر. طبعا هيلعب مع دونجا عبد الله السعيد 8 وناصر ماهر 10. جناح يمين طبعا لا خلاف على البرازيلي، هيرقصها صنبل باذن الله، اخوان الفينا بزيرون. الناحيه الشمال بقى هي هنا الخلاف بقى، هل هيعتمد على شيكو بنزا من بدايه الماتش، ولما نزله في الماتش اللي فات كان بيجهزه في ماتش الجونه، ولا هيكمل بادم الكايد؟ انا حاسس ان هو هيكمل مع ادم الكايد وهيستمر بادم الكايد، وده اللي انا شايفه افضل. خلي شيكو بنزا ورقه رابحه معاك. طبعا مهاجم لا خلاف على عدي الدباغ، وده بيمثل ميزه في نادي الزمالك، ان هو عنده ثبات في التشكيل، واي حد يقدر دلوقتي يقول تشكيل نادي الزمالك. ممكن يحصل مفاجاه مفاجاتين بالكتير، هي مفاجاه واحده، مش هيحصل